القطط والكلاب دي حيوانات جميلة، بس أنا مش بحب لمسهم، بخاف منهم، بس شكلهم حلو. دي اسمها لطيفة، عندها مشكلة في النمو ومش هتكبر أكتر من كده. السوق ده مليان عجايب. صاحب الكلب ده بيقول إن اسمه مبسوط، بس شكله زعلان، معرفش ليه. بيقول إنه طيب، أنا بفكر أخده معايا. السوق مليان حاجات جميلة. هنا قسم الطيور، في طائر هنا بيقولوا إنه نادر، هحاول أوصله وأصوره ليكم. أنا أول مرة أعرف إن السلاحف بتعيش سنين طويلة، ممكن عمرها يوصل ل150 سنة. لحد هنا يكون الفلوج بتاعنا خلص. استنوني فلوج جديد. ما تنسوش بقى تعملوا فولو ولايك وكنت بحبكم. باي.